يعقد مسؤول الكرة بالنادي الأهلي جلسة جديدة مع حسين الشحات لاعب الفريق لمناقشة ملف تجديد تعاقده من أجل الإبقاء عليه، علما بأن عقد اللاعب ينتهي بنهاية الموسم الحالي، ومن المنتظر أن يخوض النادي الأهلي مرحلة مفاوضات مع الشحات عقب حسم مشوار الأهلي في بطولة الدوري عقب الانتهاء من خوض مبارياته الستة المتبقية في بطولة الدوري. وحسين الشحات يرحب بالتجديد مع النادي الأهلي، ولكن يشترط التجديد لمدة 3 مواسم قادمة، والأهلي يريد التجديد للاعب لمدة موسمين والتجديد الموسم الثالث باتفاق الطرفين. والاهلي يطلب من اللاعب التجديد في الموسم مقابل 25 مليون جنيه، واللاعب يرفض ويطلب الحصول على 50 مليون جنيه في الموسم. واللاعب يؤكد انه التجديد الاخير مع النادي الاهلي، واللاعب يريد ان يؤمن مستقبله. واذا لم يتم الاتفاق بين الطرفين على التجديد فسيخرج حسين الشحات للاعاره لمده موسم في احد انديه الخليج او الدوري السعودي، وسيعود من الاعاره ويلعب مع النادي الاهلي الموسم الاخير وينهي حياته الكرويه في النادي الاهلي. قل لي من رايك، هل تؤيد فكره تجديد عقد حسين الشحات لمده 3 مواسم قادمه ولا لا؟